دابا غادي الثوب اللي بقى ليا غادي نخرج منه طابليه تاع الكوزينه. Donc شاط ليا غير هاد شوية وغادي نوريكم الطريقه. غناخذ طابليه، اي طابليه عند اي طابليه عندكم غناخذوها، وغادي نقيس، نديرو القياس ديالو. غنتني هنا على جوج، هنا خديت هنايا تنيت الثوب ديالي على جوج وغنجي غنقطع. بالنسبة للناس اللي بغاو القياس، بالنسبة لهاد القطعة الفوقانيه، العبار شحال خديت فيها؟ خديت فيها هنايا 18 سنتيمتر، وغادي نحتاج تقريبا واحد 2 سنتيمتر ديال التكفيفه. هنا نزلت هنايا ب 20 سنتيمتر كيف ما كتشوفوا، وهنايا في الدائرة ديال الصدر احتاجيت هنا 32 سنتيمتر. دابا غنبداو بالجهة الفوقانيه الاولى، غادي نكففوها. غادي نشعل الماكينة حيت كانت مطفيه، ضروري ما نديرو هاد العملية في الاول. خيطو بحال هكا كيف ما كتشوفوا هنايا، راه كاين الكاروات. هادشي علاش انا بغيت ندير ديك التنيه على الكاروات، باش تجيني الخياطة مقاده كيف ما كتشوفوا بحال هكا. هنا بالنسبة لهاد التكفيفه درنا فيها تقريبا 1 سنتيم. هنا لا، هاد الدواره ديال هنايا غادي نعملو فيها غير شوية، ماشي بزاف، غير هكا واحد نص سنتيم، وغندورو بحال هكا وغنخيطو بحال هكا، نحطوه على الحرف. راه كنحاول نزرب باش الفيديو ما يجيكمش طويل، ونحاول نشرح لكم كاع les détails اللي غتخصكم باش تخيطوا. هنا غادي كيف كنقول لكم دائما ديروا هذه العملية هي الاولى، وكنتما غادا وكنكفف وكنخيط صافي. ونفس الطريقة للجهة الثانية، نكملها ونعاود نتلاقى معكم. جات بحال هكا مثنيه وجات خياطة زوينة. وهنا غادي ندير نفس الطريقة لهاد البلاصة هادي ونعاودو نتلاقاو صافي. من بعد فاش كففنا هاد الجناب هادو، كففتهم، شديت هاد القطعة هادي وغادي نحط الوجه على الوجه كيف ما كتشوفوا معايا باش نلاقيهم، وغنخيط دابا عادي. شحال الماكينة؟ دابا غندوز للتكفيفه بحال هاد الشكل هذا، غنكفف هاد الجناب هادو. هي الاخت ديالي حيت هي اللي كتصورني دابا، حيت صعيب باش غادي نخيط وغادي نصور، وباش ناخذ لكم يعني باش نصور لكم يعني صوره مزيانه وتفهموني مزيان. دابا غادي نخيطو هذا صافي، نقادو هادو مزيان ونخيطو دابا عادي. نخيط واحد شوية هنايا صافي، وغادي نخيط الجنب الاخر حتى هو بنفس الطريقة. نتلاقاو باش نلاقيو الحزام ونلاقيو هذاك الحزام اللي كيكون الفوق فوق العنق. دابا غنشوف معكم الطريقة ديال الخياطة ديال الحزام اللي كيكون هنا في العنق اللي كيدار هكا في الراس. هنا كيبقى على حسب القياس ديالكم اللي بغيتو. انا هنا عملت 68، وغادي نحيد واحد 4 او لا 3 سنتيمتر ديال الخياطة، يعني بحال تقريبا 65 سنتيمتر ديال العبار، وزيدوا 3 او 4 سنتيم على حسب الاختيار ديالكم، ممكن تزيدوا ممكن تنقصوا. المهم غادي نوريكم دابا كيفاش هنا بالنسبة للطول، سمحوا لي غنوريكم العرض دابا. العرض غتاخذوا 5 سنتيمتر، 5 تقريبا. صافي غادي نفينيو هنا الجناب. صافي من بعد من فينينا حنايا الجناب، غادي نجيو هنايا، غادي نجيبو هاد النصف هنايا وهاد النص هنايا كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا، كنلاقيوهم وكنعاودو نثنيو المرة الثالثة وكنبداو كنخيطو على الحرف. قادو مزيان بحال هكا في الراس، تنثبتو حنا دائما هو الاول. صافي من بعد كنجيبو بحال هكا، كنبداو خدامين بحال هكا وكنغاديين وحنا كنقادو في الحزام، الحزام الفوقيني ديال العنق هذا، ماشي ديال الجناب. صافي غنخيط عادي هنايا. صافي غادي نشدو، غنديرو داك الحزام اللي كيجي هنا في العنق، غادي نشدو الحزام ديالنا غنثنيوه بحال هكا بحال هكا وغادي نخيطو هكا، تبتو مزيان. صافي كيبقى لنا هاد الجنيب حتى هو كنعاودو نخيطوه حتى هو بحال هكا. صافي كنجيو للجهة الاخرى حتى هي، دائما هاد الخياطة كتبقى لتحت ما كتجيش هنايا على برا، وكنجيو حتى هنا وكنخيطو الجهة الفوقانيه. صافي وكنعاودو ثاني نفس الطريقة لهنايا، نهبطوا الابره قادو هادشي مزيان. صافي بالنسبة للحزام، الحزام اللي درت هنا راه غادي ندير جوج قطع، غادي ندير فيهم في الطول 35 سنتيمتر وفي العرض درت 5 سنتيمتر. هنا انا خيطتهم باش نختصر شوية في التصوير، وحتى هما غادي لهم نفس الطريقة ديال الخياطة. دابا غادي نديرو جويب، يعني على حسب الاختيار، ممكن ديروه على شكل مستطيل اولا ديروه غير جويب صغيور، اولا ديروه بلا جيب، اولا تقدروا ديروه على جيب على شكل قلب، يعني ممكن ديروا اشكال مختلفة. انا درت هنايا simple. غادي نعطيكم دابا القياس اللي عملت فيه تقريبا 27 سنتيمتر اللي عملت فيه، وبطبيعة الحال غادي نخلي سنتيم ديال الخياطة ديال التكفيفه، وهنا كففت فوق هنايا نص سنتيم، جيت للوسط وحطيت الجيب ديالي. ودابا غنبدا نخيط على بركة الله. بسم الله. هنا كيف ما كتشوفوا انا حطيت الوسط، وانا دائما كنخدم على المربعات باش يجي داكشي يعني الخياطة تجي مفينيه ومقاده. غادي نجي لهنايا وهذا المربع كله غادي نتنيه كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا، وغادي ودابا غنجيو النصف، غناخدو هنايا النصف اولا هاد المسافة هادي غنشدوها بحال هكا. بالنسبة لا بغيتو تقسموا الجيب على جوج كتشدوا النصف تاع المسافة بحال هكا، كتعطينا النصف وكنخيطو عادي. ممكن تخليوه هكا مفتوح الا بغيتو، وممكن انكم تقسموه. donc غادي نخيطو عادي. صافي، ها هي الطابليه كيف ما كتشوفوا، درت ليها الوريده ما نسيتهاش، ها هي مفينيه من هنايا والجويبات ديالها هما الجويبات ديالها. حلي الحزيه يشوفوا، هي كتجي شوية عريضة الزيم ديالها. ها هو كيفاش جات الطبلية بحال هكا. صافي، كنتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم.